السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأحبابي وأخواتي الكريمات في كل مكان، كل عام وأنتم بألف ألف خير إن شاء الله. حبكم، إيمانكم، دعوتكم، ذكركم، إخاؤكم وتحاببكم بألف ألف ألف خير إن شاء الله. أضحى مبارك عليكم وعلينا وعلى جميع المسلمين وعلى عموم البلاد والعباد، سائلا المولى عز وجل أن يكرمنا ويتحفنا في العام القادم بالحج إلى بيته الحرام وزيارة نبيه المصطفى عليه الصلاة والسلام، وما ذلك على الله بعزيز. إخواني وأحبابي وأخواتي الكريمات، جزى الله عنا سماحة شيخنا سيدنا الشيخ أحمد كفتار وفضيلة شيخنا سيدنا فضيلة الشيخ رجب رضي الله عنهما وأرضاهما، جزاهما الله عنا كل خير، فقد سنا لنا هذه السنة أن نلتقي في ثاني أيام العيد، سواء كان عيد الفطر أم عيد الأضحى، أن نلتقي في معايدة نتذاكر فيها بعض معاني العيد، إذ أن العيد عند عامة المسلمين مأكل ومشرب وزيارات وعيادات، وهذه مفاهيم جزئية صغيرة يفهمها كثير من الناس، ولكن هناك مفاهيم أعظم، وهي التي ينبغي أن نفيدها من أيام الأعياد. العيد أولا يعود بنا إلى ذكرى ما، وإنما سمي عيدا لأنه يعود في العام مرة. هذا العيد هذا العيد إنما هو عيد التضحية، إنما هو عيد بر الوالدين، إنما هو عيد المعرفة بالله في عرفات، وعيد التضحية في منى. معان عظيمة لا يدركها كل إنسان، أعني كل مسلم، إنما يدركها أهل الذكر، أهل الصلة بالله تعالى، يدركها المريد الصادق، يدركها التلميذ الذي عرف كيف ينهج على نهج شيخه، يعرف معنى العيد. الناس عيدهم في أكلهم، في شربهم، مع نسائهم، مع أولادهم، مع أصحابهم. وأنت أخي المسلم وأنت أختي المسلمة، اسمعوا ما يقوله المحب العاشق لله سبحانه وتعالى: إذا لم تك لي عيدا فما أصنع بالعيد؟ جرى حبك في قلبي كجري الماء في العود. هذا من أجل وأرقى معاني العيد لدى أهل الحب، لدى أهل الصلة بالله سبحانه وتعالى. مستوى آخر قال: إن عيدي يوم آتي بابكم. رحم الله
الإمام عمر بن الفارض: إن عيدي يوم آتي بابكم وأمرغ بثراكم وجنتي. هذا هو العيد الحقيقي، عيد الوصال، عيد الصلة. فإذا كنت أو كنت أختي الكريمة في هذه الأيام وأنتم في العيد تحققون الصلة بالله تبارك وتعالى والاعتكاف على باب الحضرة، أنتم حققتم معاني العيد. أما الأكل والشرب فهو للأطفال، أما لبس الجديد فهو للنساء وللعامة. أما أهل الخاصة وأهل خواص الخواص فعيدهم يختلف اختلافا كبيرا عن عامة الناس. نعم، عيد الأضحى عندما تضحي بنفسك، عندما تضحي بهواك، عندما تضحي بتعلقاتك الخاصة وتجعل شأنك في الدنيا كلها يقوم على ما تربينا عليه على مائدة شيوخنا رضي الله عنهم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. هذا هو العيد. العيد عندما العيد عندما تضع نفسك جانبا مقابل مصلحة أخيك في الله وخدمته، تضحي بمصلحتك من أجل مصلحته، كما قال سيدنا علي كرم الله وجهه ورضي الله عنه: إن أخاك الحق من كان معك، ومن يضر نفسه لينفعك، ومن إذا ريب الزمان صدعك شتت فيك شمله ليجمعك. العيد الحق عندما تغلو دعوتنا وتفوق على كل أمر من أمور حياتنا، لا نهتم لمأكل أو مشرب أو ملبس أو نزهة أو أي شيء دنيوي آخر بقدر ما نهتم لهذه الدعوة التي تركها أشياخنا لنا أمانة ووديعة، فعلينا أن نحفظ هذه الأمانة وأن نصون هذه الوديعة وأن نخدمها بكل صدق وإخلاص. نعم، هذه الدعوة التي أنفق عمره كله سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في خدمتها، وهو يقول لعمه أبي طالب: والله يا عم، لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر ما تركته حتى يظهره الله أو أهلك دونه، وفي رواية أو تنقطع مني هذه السالفة، صلى الله عليه وسلم. هذا مذهبنا في الدعوة إلى الله، مذهبنا في الدعوة إلى الله، كما قال شاعر الإسلام الكبير الباكستاني محمد إقبال رحمه الله: سأحمل دعوة الإسلام وحدي ولو أن الأنام لها أساء، فتلك عقيدة ملأت يقيني كما ملأت شرايين الدماء، إذا كان الفناء سبيل خلد فمرحى ثم مرحى يا فناء. نعم أيها الإخوة والأحبة، الدعوة الحقيقية هي التي تملك كل أحاسيسك ومشاعرك وكل شأنك
في أيام العيد وفي غير أيام العيد، فتقوم داعيا إلى الله عز وجل بإذنه وسراجا منيرا دون تهاون ولا كسل ولا إهمال، وإنما نستغل أجزاء الثانية في الدعوة إلى الله، في دلالة الخلق على الله، في زمن قل فيه الدعاة، في زمن قل فيه المرشدون إلى الله، في زمن كثرت فيه الفتن، في زمن كثر فيه قطاع الطرق كما سماهم سيدنا الشيخ محي الدين ابن عربي رضي الله عنه وأرضاه. أنتم يا أبناء سيدنا الشيخ رجب، يا أبناء روحه، يا أبناء قلبه، يا أبناء حبه، أنتم يا أحفاد سيدنا الشيخ أحمد كفتار رضي الله عنهما وأرضاهما، أنتم أحفاد الدعوة، أحفاد الإيمان والحب والعلم. هذه الدعوة أمانتهما، وهي من قبل أمانة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في أعناقنا، فعلينا أن نحمل هذه الأمانة بكل همة وصدق وعزيمة. لا فرق عندنا بين يوم عيد أو يوم عطلة أو يوم عمل، فنحن قائمون في الدعوة إلى الله عز وجل دائما وأبدا على كل حال، وذلك هو عيدنا. عيدنا يوم نأخذ بيد إنسان ضال منحرف، فتاة تتقاذفها الأهواء والشهوات، امرأة تعبث بها أو يعبث بها الرجال، عندما نأخذ بأيديهم وننقذهم من مهاوي الرذيلة إلى قمة الفضيلة، نأخذ بأيديهم إلى الله سبحانه وتعالى، نعرفهم بالله عز وجل، نحببهم بسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، نجعلهم على الصراط المستقيم. والله يا إخواني وأخواتي الكريمات، ذلكم هو العيد الحقيقي، عندما نعيد هؤلاء الناس إلى جادة الصواب والاستقامة، عندما نعيدهم إلى الفطرة التي فطرهم الله تعالى عليها، كما قال الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: كل مولود يولد على الفطرة. الحديث في الصحيح والمسند والسنن. كل مولود يولد على الفطرة، فأبواه إما أن يهودانه أو يمجسانه أو ينصرانه. نحن علينا أن نعيده إلى الفطرة التي فطره الله عليها، إلى الصبغة التي صبغه الله تعالى بها منذ عالم الروح إلى عالم الوجود. علينا أن نعيد الناس جميعا، نعم جميعا، في مشارق الأرض ومغاربها إلى جادة الحق والاستقامة، إلى حب الله، إلى حب سيدنا رسول الله، بدل أن يكون عندنا داع واحد، هذا الداعي ينقذ أخاه، يجتهد عليه يجعله داعيا إلى الله، يصير عندنا داعيان ثم أربعة. والدنيا اليوم بأمس الحاجة إلى هؤلاء الدعاة المخلصين. ترون كم أن الناس اليوم بأمس الحاجة إلى الأطباء من أجل هذا الوباء، الكورونا. وباء الكورونا اليوم الناس تمرض به ثم تشفى، وقليل من يموت، ونسأل الله العفو والعافية لنا وللخلق جميعا. وأنا أعي ما أقول، للخلق جميعا، إذ لو بقيت بؤرة واحدة فيها هذا المرض لعاد وانتشر في الدنيا. فنسأل الله العفو والعافية لنا وللخلق أجمعين.
الناس اليوم بأمس الحاجة للأطباء من أجل معالجة هذا الوباء. هذا وباء الجسد. هناك أوبئة كثيرة، ليس كورونا 9، كوفيد 9، كوفيد 19، كوفيد 29، كوفيد 2000، كلها تفتك في إيمان الناس، في أخلاقهم، في فضائلهم، تأخذ بهم والعياذ بالله ليكونوا صيدا رخيصا لشياطين الإنس والجن. نعم، عليكم أنتم يا أبناء سيدنا الشيخ رجب، يا أحفاد سيدنا الشيخ أحمد كفتارو، أن تكونوا الأطباء المنقذين، تخلصون الناس من أمراض القلب، من أمراض الحب، من الأمراض التي تبعدهم عن الله سبحانه وتعالى. تعيدوهم إلى ما فطرهم الله تعالى عليه. تلك هي الفضيلة العظمى التي تركنا عليها سماحة شيخنا وفضيلة شيخنا رضي الله عنهما وأرضاهما. نعم، ذلك هو العيد، عندما يتفضل الله تعالى علي وعليك وعليه وعليها بإنقاذ أبنائنا وبناتنا وأزواجنا وزوجاتنا ومعارفنا والناس جميعا، أن نعيدهم إلى جادة الاستقامة، أن نحببهم بالله تعالى. يا موسى حببني إلى خلقي وحبب خلقي إلي. قال يا رب عرفت كيف أحببك إلى خلقك، عرفت كيف أحبب خلقك إلي، فكيف أحببك إلى خلقك؟ قال عرفهم بآلائي ونعمائي، وما بكم من نعمة فمن الله. عرفوا الناس بهذه النعم حتى يعرفوا الله سبحانه وتعالى. كنا نسمع من شيخنا رضي الله عنه وأرضاه سيدنا الشيخ رجاب قول: يا ابني طريق معرفة الله طريقان، هناك من يعرف الله تعالى عن طريق نعمه وعن طريق خلقه، وأما أهل الحب فيعرفون الخلق عن طريق الله، عن طريق الخالق، وهذه المرتبة الأسمى والأعلى. أهل الحب والذكر هذه طريقهم. عامة الناس تلك طريقهم، أن تعرفهم بالله من طريق الخلق، من طريق النعم، من طريق الإبداع الذي أبدعه الله عز وجل في هذا الكون. شتان بين هذا وذاك، ولكن لا بد من هذا ولا بد أن يكون ذاك. أعني معرفة الخلق عن طريق الخالق، أن تكون هي حالنا بإذن الله عز وجل. بارك الله بكم، أحياكم الله بأمثال أمثاله كل عام وأنتم وإيمانكم وحبكم بألف ألف خير إن شاء الله، وإلى لقاء قادم بإذن الله عز وجل في أعيادنا القادمة مع الحبيب المصطفى. الذكرى الأولى أو اللقاء الأول سيكون إما في الهجرة، وبعده إن شاء الله في ذكرى المولد إذا أحيانا الله عز وجل. نلقاكم دائما على الخير والمحبة، على الأخوة، على ما تركنا عليه شيخنا رضي الله عنه وأرضاه، لنكون إخوة متحابين في الله. نسأل الله أن ينفعنا بهذه الأخوة والمحبة في الدنيا وفي البرزخ ويوم القيامة، حيث يظلنا في ظله يوم لا ظل إلا ظله ولا باق إلا وجهه. 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، ورجلان تحابا في الله فاجتمعا على ذلك وتفرقا عليه. اللهم اجعلنا منهم
ومن أئمتهم يا كريم. ثانية أقول كل عام وأنتم بخير. أستودعكم عند من لا تخيب عنده الودائع، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.